السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذه وقفه كانت ديال الاتحاد الوطني لسيارة الاجرة المنضوي تحت لواء الاتحاد العام مقاولة المهن، كانت بخصوص عده مشاكل من ضمنها النقل السري triporteur. ان البلاد ديالنا حنا عارفينها انها في واحد الوضعية استثنائية، وعارفين واحد اللحظة ديال الاستنفار والاوراش محلولة في كل هذا، ولكن حنا كانت وقفه ماشي زعما ديال العصا في الرويضه ولا مشاكل، لا بالعكس حنا مع غاديين مع الاوراش غاديين parallèle، ولكن حنا كانت وقفه على قبل لفت الانتباه، خصنا نلفتوا الانتباه ديالهم باش حنا يكون عندنا موطئ قدم في هذه الاصلاحات اللي كاينه. ما يمكنش انه دابا les plans d'aménagement والاوراش محلولة كاملة وفي الاخر مني غيساليو غتكون الطاكسي مليوح لشي بلاصة اخرى، ما يمكنش. خاصو حتى هو يكون عنده محطة نموذجيه ديالو، خصو يكون عنده قانون ديالو، وحنا نحترموه ما يحترموه، لحقاش هذا القطاع هذا راه كل قطاع حيوي وعصب الحياة، حقاش الا ما كانش راه من وراء الامن كيجي النقل، والنقل العصب ديالو هو الطاكسي. الا ما كانش عنده الظروف الصحية فاش كيعيش وظروف ملائمه راه حتى هو ما غيعطيش des services مزيانه للمواطنين. حنا هادشي كامل حنا والمواطن والامن حنا غاديين en parallèle، بغينا الدولة ديالنا تزيد والاوراش محلولة تبارك الله وكل شيء غادي هو هذاك، ولكن حتى حنا خصنا يكون عندنا حتى حنا الحقوق ديالنا وشوية، والحقوق ديالنا هي مهضومة بزاف القطاعات، ولكن نهضروا في الماء اللي كيخص الامن دابا هو اللي كيخصنا ديال المحطات ديالنا، محطات نموذجيه، الناس ديال الخطافه والنقل السري والتريبورتورات راه مضيق علينا الخناق من كل جانب. وهذا وما كان جاو الناس ديال الامن كان معاهم زعما الحوار مثمر، تفاعلوا معنا بايجاب، كانوا معنا مزيانين وعطاونا وعود على اساس ان غيكونوا لقاءات اخرى وحوارات اللي غتكون جاده وفي الوقت ديالها باش حنا غيكون عندنا الامور ديالنا مقاده ان شاء الله الرحمن الرحيم. شكرا. قبل ما تخرجوا ما تنسوش تابوناو في قناة اشكاين وتفعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد في الحين. اذا عجبكم المحتوى بارتاجيوه مع اصدقائكم، ولمزيد من الاخبار تيليشارجوا تطبيق اشكاين من Play Store و App Store.